بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة نزفها إليكم في حلقة جديدة من برنامجكم برنامج فاسألوا أهل الذكر باسمكم جميعا. نرحب بضيفي وشيخي الشيخ محمد عبد الله. حياك الله شيخ محمد. الله يحييك، أهلا وسهلا. الله يبارك بارك فيك. الله فيك. مشاهدينا الكرام، نحب أن ننوه أن هذا البرنامج يستقبل أسئلتكم واستفساراتكم حول المواضيع الشرعية والدينية ليجيب عليها فضيلة الشيخ محمد عبد الله. شيخنا، لعلنا نخوض في حلقة هذا اليوم من بعد بسم الله. تحدثنا في الحلقات السابقة، في إحدى الحلقات السابقة، عن الشباب في المجتمع الإسلامي ومكانتهم وأهميتهم، وخضنا وذكرنا في نهاية الحلقة أن الزواج هو من أهم حلول الشباب للحفاظ على دينهم. دعنا نبدأ اليوم بشكل أعمق وأقرب للشباب ونسأل السؤال الأول: ما الذي قد يدفعني للزواج في ظل وجود بدائل ميسرة الحصول وسهلة المنال؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية أحب أن أرحب بجميع المشاهدين ومتابعين قناة سلام الفضائية. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ونسأل الله جل وعلا في هذا الشهر المبارك أن يجعلنا وإياكم من المقبولين. على كل حال، مثل هذا السؤال يبدو لي أنه بعيد جدا عن التوازن. قول الشاب: ما الذي يدفعني إلى الزواج رغم أني أجد بدائل بصورة سهلة وميسرة؟ لكن السؤال الذي يطرح نفسه: ما هي هذه البدائل التي يستغني بها الشاب عن الزواج؟ إن كان هناك بدائل شرعية صحيحة فلا إشكال، طالما أنها في حدود الشرع. أما إذا كان المقصود بذلك أنه يعني المقصود به الزنا وما شابه ذلك والعياذ بالله، فهذا بعيد عن هذا، في اختلال. يعني نحن نتحدث عن اختلال كبير في التوازن. المقصود الأساسي من هذا الكلام هو أن هذا الشاب يبحث عن العفاف، ولكن العفاف بأي طريقة؟ هل هو بالطريقة الشرعية الصحيحة؟ فهذا لن نستشكل في هذا الأمر، وإن كان لنا فيه تحفظات. ولكن إذا كان المقصود به البديل المناقض لشريعة الله، فهذا لا يرضاه الله سبحانه وتعالى، وسيبوء هذا الشاب بالخسارة. صحيح. قد قد يقول قائل: هناك بدائل شرعية صحيحة، منها مثلا الزواج، زواج المسيار. يعني أنا تعجبت من بعض الشباب أنه يطرح مثل هذا الأمر كبديل للزواج. يعني يعتقد، المشكلة أن الشاب يعتقد أن مسألة الزواج هي من المسائل المتعسرة. يعني أنت كشاب لو سألت الذين تزوجوا من قبلك كيف تزوجوا وكيف كانت أحوالهم، سترى أن كثير من هؤلاء الشباب، أنا أكاد أقول الجمهور من الشباب، صحيح، لم يكن يملك شيئا، لكن بمجرد أنه يعني أراد العفاف بالصورة التي يريدها الله جل وعلا، فالله جل وعلا وعد وعدا قاطعا، ووعد الله نافذ، أن الله سبحانه وتعالى سيكون عونا له. من يتزوج عفافا يغنيه الله جل وعلا. ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا أتاه وقال له: يا رسول الله، أنا أشتكي الفقر، أنا فقير. قال له: تزوج. فتزوج وقت قال: أنا فقير يا رسول الله. قال له: تزوج. حتى بعد أن وصل الثالثة أو الرابعة أغناه الله سبحانه وتعالى. وهذا وعد الله. يعني نحن لا يمكن أن يأتي إنسان ويشك في وعد الله. وعد الله لا يتخلف أبدا. نعم، بعض الشباب يقولون أن الأدوات والوسائل والأمور اختلفت. نعم، نحن نتحدث عن كل عصر بوسائله وأدواته. فالذي يريد العفاف ويبحث يبحث عن العفاف،
الله جل وعلا سيكون عونا له. ولكن حينما يكون الشاب هو جالس في بيته أو في جامعته أو في أي مكان كان ويتمنى الزواج، لا يمكن أن يتزوج، مستحيل. صحيح. من أراد أن يتزوج لا بد أن يبدأ بالخطوة الأولى. الخطوة الأولى تختلف من شخص لآخر. بعض الشباب يتخذ الخطوة الأولى أن يذهب ليخطب، وسيجد من يعينه على ذلك، ثم يبدأ يبحث عن الأشياء التي تعينه في زواجه، والله سبحانه وتعالى ينهض به. ومن الشباب يقول لك لا، أنا عندي فترة مثلا سنة سنتين سأجد وأجتهد وأجمع ما أستطيع من مبالغ حتى يكون لي عون في ذلك. يعني حينما يكون له قاعدة من المال فالله سبحانه وتعالى سيعينه. وأنا حضرت كثير من الشباب، ليس في العصور اللي هي قبل 20-30 سنة، الآن قريب، كثير من الشباب ما كانوا يملكون شيئا، ما كان يملك إلا فتات بسيط، فلما نوى أعانه الله. ما تدري من أين تأتي المعونة، قد تأتي من أقرب الناس إليك، قد يفتح الله لك باب رزق أنت ما كنت تحسب له حسابا، لأن هذه المرأة التي ستأتي لست أنت الذي سترزقها، الله جل وعلا هو الذي سيرزقها سبحانه. ورزقك ورزقها مكفول من عند الله جل وعلا. من الخطأ الشنيع أن نظن أننا نرزق زوجاتنا وأولادنا، الله الذي رزقهم. طيب كيف أنت الذي تنفق عليهم؟ لأن الله عز وجل جعل رزقهم بين يديك أنت فقط. فلذلك البحث عن البدائل في ظل إمكانية الزواج وأنه متاح، طالما أن النية هي العفاف، لا بد أن نتخلى عن هذه البدائل التي سواء كانت المحرمة أو التي هي متاحة في حدود الشرع. ولكن يعيب أو يعاب على شاب يافع أن يتزوج زواج مسيار. وزواج المسيار معروف أن المرأة تتنازل عن بعض حقوقها في سبيل أن يكون لها زوج. لكن هل ستجد شابة في مقتبل العمر ترضى بهذا الحل؟ مستحيل، إلا أنك أنت تتنازل أيضا، تبحث عن امرأة قد بلغت من العمر مبلغا، وقد تكون مطلقة، وقد تكون أرملة، وما شابه ذلك، فأنت ترضى بها وهي ترضى بالنقص الذي عندك. لكن أنا أقول لسنا بحاجة أن نصل إلى هذه الدرجة، طالما أن هناك في إمكانية أن الإنسان يستطيع أن يتزوج بالطرق الصحيحة، الزواج المثالي المعروف. وكم من إنسان لو سألت كثير من الذين حولك ستجد أن وضعه كان وضعا اعتياديا حتى أصبح في وضع أفضل بعد أن تزوج، وهذا فضل من الله سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى. شيخنا ذكرنا أن الفتن منتشرة في كل وقت وكل حين، وخصوصا في هذه الفترة التي انفتح فيها العالم بشكل كبير على المجتمع الإسلامي، فكيف ممكن للزواج أن يمنع الشاب من الخوض في هذه الفتن؟ بطبيعة الحال أول أمر لا بد أن نفهمه أن الإنسان المؤمن ينبغي له أن يمنع نفسه مما حرم الله. ما هي أسباب الفتن؟ من أعظم أسباب الفتن أننا نخوض في أشياء حرمها الله. لماذا حرم الله عز وجل علينا النظر الحرام والسمع الحرام؟ إنما لأجل ألا نقع في الفتن. لأننا لو أطلقنا أعيننا لننظر في النساء بأي وسيلة كانت، معناها أننا الآن أصبحنا في وسط الفتن. ولذلك أول أمر لا بد أن نحزم عليه على أنفسنا أو على مجتمع الشباب على وجه الخصوص، لا بد أن نفهم أننا لا بد أن نمنع نفسنا من الفتن أو نمنع نفسنا مما حرم الله سبحانه وتعالى. يأتي الشاب يقول يا شيخ أنا عندي مشكلة والبنات ومش عارف إيش من هذا الكلام. طيب أنت تبحث وأنت تنظر، ما الذي سيمنعك عنهن طالما أنت الذي تبحث عنهن؟ صحيح. فلا بد أن تجعل بينك. شوف الشاب الذي يتقي الله سبحانه وتعالى نادرا ما يتحرشون فيه الفتيات، أو فلنقل بالعكس أيضا، الشابة الحصان الرزان التي تتمثل الحشمة، حشمة عائشة وأمهات المؤمنين، لا يمكن أن يتجرأ عليها من الشباب العابث. ولكن حينما نفتح الأبواب ونجعل الأبواب مشرعة
الشاب يتجرأ على الفتاة والفتاة تتجرأ على الشاب، فبالتالي هنا يكون موطن الفتنة. ولذلك الأمر الأول لا بد أن نبتعلم. يعني الإنسان يعني إذا كان فيه نار، هل تأتي بالبنزين وتضعه بجوار النار؟ سيشتعل. وكذلك الشاب إذا وضع بجوار الشاب سيشتعل، هذا شيء طبيعي، لأن هي أمور لها زي ما تقول إيش تعلقات، فإذا التقت تشتعل. صحيح. فبالتالي الأمر الأول لا بد أن يمنع الشاب نفسه من هذه الأمور. ثانيا إن كان جموح الغريزة والشهوة يعني بدأ يتأجج في نفسه، لا بد أن يبحث عن الطرق الصحيحة لخمد هذه الإشكاليات. والطريقة الأولى الصحيحة زي ما قلنا أن الإنسان أولا يبتعد عن المحرمات، ثانيا يبحث عن العفاف بالشكل الصحيح بالزواج. قد يقول قائل أنا حاليا ما أستطيع أتزوج، أو عندي يعني أمور لابد أن أؤخر الزواج قليلا. إذا نتبع الوصفة النبوية، وصفة النبي عليه الصلاة والسلام أعطتنا وصفة ما أجملها من وصفة. النبي عليه الصلاة والسلام ينادي معشر الشباب. طبعا هو ينادي معشر الشباب لأن الشباب هو في عز الفتوة وفي عز ثوران الشهوة، فناداهم قال يا معشر الشباب، نداء عام لشباب المسلمين، يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. عندك القدرة المالية والقدرة الجسدية، تزوج. ولذلك لا يجي في بال أحد أن القدرة المالية ليس لها أي شأن. ليس المقصود لما نقول ترى الله بيعينك مش معناه أنك تكون درويش. نعم. لا، ليس المقصود هذا، إنما المقصود أنك تبدأ الخطوة الأولى. يعني أنا الخطوة الأولى أني أبدأ أجمع مال. يعني أنا الآن راتبي 3000 4000، ممكن أحط 1000 على جنب يعني كمثال. هذه خطوة، إذا خطوت هذه الخطوة سيعينني الله سبحانه وتعالى على ذلك. فبالتالي قال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. طالما عندك استطاعة مالية واستطاعة جسدية تزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. خلاص، أنت هذه المشكلة اللي عندك، هذه اللي مسببت لك إشكالية، ليس لك إلا الزواج، تزوج. فإذا تزوجت بصرك لن تنظر للفتاة، خلاص ستستغني بهذه المرأة الصالحة، ستعف نفسك من خلالها. شايف؟ خلاص عينك هذه لن تنظر للفتيات. بينما قبل الزواج ربما العين تذهب يمنة ويسرى، ولكن بعد الزواج خلاص عندك من تنظر إليها، إذا نظر إليها سرته. يعني بمجرد ما تنظر لزوجتك التي اخترتها بعناية تسرك. صحيح. قال لك فمن لم يستطع، وهذا وارد أنه في بعض الناس ما يستطيع التزوج، قال فعليه بالصوم فإنه له وجاء. لأن بعض الشباب يقول لك أنا يا أخي خلاص الشهوة دمرتني. طيب أنا أعرف هذا الكلام لأنه هذا شيء طبيعي فطري فطره الله سبحانه وتعالى، إما أن تنفذه بالزواج أو أن تتخذ سبيلا لإخماد أو لتخفيف هذا الإشكالية. ومن أعظم الأدوية أو الوصفات لمثل هذا الأمر الصوم، لأن في الصوم مجاري الدم تضيق. شايف؟ إذا ضاقت مجاري الدم خلاص جسم الإنسان يصبح فاتر ولا يفكر في هذه الأمور. صحيح. طبعا ليس المقصود بالصوم صيام رمضان، لأن يعني صيام رمضان فرض ومعلوم لا يحتاج إلى كلام، لكن هو يتكلم على ما هو أعلى من ذلك. يا أخي صوم الاثنين والخميس، صوم الأيام البيض قدر ما تستطيع. إذا وجدت يعني مثلا في أيام وجدت نفسك يعني لست مستطيع على أن تخمد نار الشهوة، خلاص انوي الصوم، صم، ستجد أن الأمور هدأت. هناك طبعا طرق أخرى هي تصب في هذا المصب، اللي هي ممارسة الرياضة كالسباحة مثلا والجري والمشي وما شابه ذلك، وأيضا التخفيف من بعض الأطعمة التي تثير الغريزة الجنسية. كل هذا يساعد في أن الإنسان يبقى في حدود المعقول، يستطيع إلى أن يصل إلى درجة الزواج، يستطيع أن يسير بخطى ثابتة دون أي إشكال. نسأل الله لنا ولكم الهداية والرشاد. أحسن الله عليك شيخنا الفاضل.
بعد الخوض يا شيخنا في الموضوع بشكل اجتماعي، دعنا نسأل عنه بشكل ديني أو شرعي. لو سأل الشاب ما هي أركان الزواج الواجب توفرها ليكون زواجا صحيحا شرعيا؟ يعني خلاص خطب الرجال نعم، بيتزوج. هذه خلاص ما شاء توكل الله. على الله. طبعا أركان الزواج أو نسميها أركان النكاح. أولا من أهم أركان النكاح وجود الولي. وجود الولي يعني لأنه طبعا في بعض المذاهب ما يعني يقولون يجوز للمرأة أن تزوج نفسها، ولكن الصحيح أنه لا بد من وجود الولي. شايف؟ لأن وجود الولي يعني نص عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديث لا مرية فيه، قال عليه الصلاة والسلام: لا نكاح إلا بولي. يعني لا نكاح صحيح إلا بوجود الولي. جميل. قد يقول طبعا في تفريعات، قد يقول قال طيب الولي وليها يعني يعضلها يمنعها من الزواج، يحق لها في هذا الحال إذا يعني خطبها 1 2 3 وأبوها يرفض أو وليها يرفض أو يرد الكفء الذي يناسبها، لها الحق أن تشتكي في المحكمة والقاضي يستطيع أن يزوجها أو أن يسقط ولايته ويكون هناك ولي آخر. إذن الأول وجود الولي، أيضا وجود الشهود. وجود الشهود لأنه لا يمكن أن يتم النكاح إلا بوجود شاهدي عدل، شاهدان 2 يشهدان على العقد. من أركان النكاح المهر. وجود إيش؟ المهر، لا بد أن يصدقها صداقا سواء كان قليلا أو كثيرا. بهذا تتم إيش؟ تتم عملية الزواج. أركان النكاح وجود الولي، الشهود، والمهر، تم الزواج. طبعا العملية عملية أنك تذهب إلى المأذون الشرعي هي ليست ضرورية، يعني ليس بالضرورة أن يتم الزواج من خلال المأذون. هم يلجؤون إلى ذلك لأجل التوثيق، لأنه الآن نحن في وقت يعني اختلف عما مضى. قديما يكتفى بوجود الشهود ووجود الولي والإيجاب والقبول. أيضا الإيجاب والقبول نعم من أهم أركان النكاح، طبعا هي تتم في مجلس النكاح. الإيجاب والقبول، الإيجاب من الولي والقبول من الخاطب اللي هو الزوج. يقول له: زوجتك ابنتي أو موليتي فلانة، فيقول الخاطب: قبلت. بهذا يتم إيش؟ الزواج. جميل. الأمور الأخرى المتواجدة هذه قلت هي خارجة عن أركان النكاح، لكن إذا توفرت هذه الأركان نعيدها مرة أخرى: وجود الولي، وجود المهر، الإيجاب والقبول، تم الزواج. بهذا يتم الزواج. ماذا شيخنا عن المهر؟ هل هو من شروط أو من أركان الزواج؟ نعم، لا يمكن أن يتم المهر إلا بوجود، لا يمكن أن يتم الزواج إلا بوجود المهر. المهر هو يعني ضرورة ملحة في الزواج، سواء كان قليلا أو كثيرا، كان ماديا أو أمور أخرى، أو كان شيء معنوي. هل في المهر إما أن يكون مالا كما هو معتاد، أو أن يكون عقارا، أو أن يكون ذهبا، أو أن يكون فضة، أو أن يكون شيئا معنويا. الشيء المعنوي مثاله يعني كأن يحفظها القرآن الكريم، أو أن يحفظها بعض سور القرآن كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك، أو أن يتكفل بتعليمها، يعني يكون مهرها أنها مثلا هي طالبة جامعية، يتكفل بنفقات إكمالها للتعليم الجامعي. كل هذه تدخل في ضمن، لكن لا بد من تسمية إيش؟ من تسمية المهر. ليس بالضرورة أن يقبض في الحال، بإمكانه أن يقبضه في الحال، أن يعطيها في الحال أو بعد الدخول وهي في ذمته
متى ما استطاع أعطاها إياه. بارك الله فيك. الله يجزاك خير شيخنا. طيب هل يشترط أو عفوا هل يجوز للمرأة أو لأهل الزوجة أن يتنازلون عن هذا المهر؟ بمعنى أنه يعني يزوج الشاب شابة دون يعني الخوض في يعني مسألة المهر. لا طبعا، من الأشياء المهمة جدا في موضوع المهر لا بد أن نفقه أن هذا المهر ليس لوليها، هذا حق خالص لها. حق الله. شايف؟ فبالتالي لا يمكن أن يتنازل عن هذا المهر إلا هي طواعية. ولا مانع أن تقبض مهرا ثم ترده إلى زوجها أو تعطيه لأبيها كما تشاء، ولكن تسمية المهر من الأمور المهمة جدا في الزواج. جميل. أحسن الله عليك شيخنا. ولعل أيضا يا شيخنا في الزواج حفظ لأوقات الشباب والبعد عن ما حرم الله أولا، وأيضا عن بعض المباحات التي يعني أضاعت الكثير من أوقات الشباب. نعم. وبالحديث هنا عن المباحات، ما حكمها يا شيخنا؟ المباحات التي يعني تضيع أوقات الشباب بشكل كبير جدا ولا فائدة منها البتة، هي أمور دنيوية بحتة، وقد تدخل يعني بعضها في أمور محرمة، ولكن في عموميتها هي أمور مباحة، مثل لعب الورق ولعب البلاي ستيشن ومشاهدة يعني نعم. بعض المباريات. ما حكمها؟ أولا يعني بالنسبة لهذه الأمور لا بد أن نفهم أن هذا الوقت نحن محاسبون عليه. شايف؟ وعن عمره فيما أفناه، وورد أيضا وعن شبابه فيما أفناه، لأن مرحلة الشباب مرحلة حساسة، هي المرحلة الذهبية للإنسان، وأكثر وقت يستطيع أن يستثمره في حياته وهو في عز قوته وفتوته. جميل. فلذلك وهو صغير، هو صغير، وإذا وصل إلى عمر الشيخوخة هو في ضعف الشيخوخة، فبالتالي هذه الفترة يسأل عنها، لأنها هي الفترة الذهبية التي يستطيع من خلالها أن ينفذ إلى الجنة بإذن الله تعالى. فبالتالي لا بد أن نفهم أن هذا الوقت نحن محاسبون عليه. لا يمنع أبدا أن الشاب يعني يستمتع بحياته ويعني يمارس بعض المباحات، ولكن لا بد أن يكون لها قدر أو وقت معين في حياته. أما أن يكون وقته يعني أو جل وقته يكون في هذه المباحات، فهذا إهدار للوقت، لا سيما إذا كان يعني ممارسة هذه المباحات على حساب واجباته تجاه ربه أو تجاه والديه أو تجاه مجتمعه، فإنه يكون دخل في المحرمات. يعني الآن لو أن إنسانا يلعب وحان وقت الصلاة وترك الصلاة لأجل أن يمارس هذه المباحات أو أجل الصلاة وربما أخرجها عن وقتها، هو يكون دخل في المحرم الآن. فبالتالي لا بد أن نفقه أن لكل شيء قدر. الأكل له وقت، النوم له وقت، ممارسة المباحات لها وقت، ممارسة الواجبات. لذلك ربنا تبارك لماذا ربنا لم يجعل وقتنا كله صلاة؟ يعني تخيل لو أننا كنا على ما كان في السابق 50 صلاة، كيف كنا سنفعل؟ أنا حسبتها في يوم كده حساب كده خاطف، وجدت أننا كل نصف ساعة سنصلي، ناهيك عن ساعة النوم. أيوه شايف؟ فبالتالي الله جل وعلا بعظمته لم يجعل وقتنا كله صلاة، إنما وزع هذه الصلوات الخمس على مدار 24 ساعة على مدار الليل والنهار، بحيث أن الإنسان يستطيع أن يمارس في يعني ما بين أوقات الصلوات حياته، سواء كان في مجال النوم، في مجال العمل في مجال العمل، في ممارسة المباحات وهكذا. فبالتالي نحن نقول نعطي كل ذي حق حقه. شايف؟ لذلك سلمان الفارسي لما زار أخاه أبا الدرداء ووجد أنه رجل زاهد في الدنيا وكل شيء عنده عبادة، يعني قال له أنه سيبيت عنده، فلما بات عنده فإذا به يعني حينما أخلد إلى النوم فإذا بأبو الدرداء يريد أن يقوم، فقالوا إلى أين؟ قال للصلاة. قال له نم، كانوا يبون عليه فقبل. ثم
رجع فنام، بعد فترة قام قال له نم ارجع، إلى أن أتى في آخر الليل قال له قم الآن، وقاما مع بعض وتوضأ وصليا. ثم في الصبيحة قال له يا أبا الدرداء إن لجسدك عليك حقا، وإن لأهلك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، فأعطي كل ذي حق حقه. فذهب أبو الدرداء رضي الله عنه إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال له يا سلمان يقول كذا، قال صدق سلمان، هكذا كل شيء له حق. فبالتالي نحن مشكلتنا في ضياع الأوقات نخلط بين الأمور، نخلط، فخلطنا هذا يؤدي إلى أننا نهدر يعني أوقات كثيرة في ممارسة المباحات. لو أننا أعطينا لهذه المباحات وقتا معين لا مانع، لا مانع أنه في ساعة معينة ساعتين على حسب، يعني أنا أقول نحن لسنا بأقل من الغربيين. الغرب عندهم جدول يومي وجدول أسبوعي، كل شيء عنده بالساعات. نحن لم نكن بهذه الدقة المتناهية، ولكن على الأقل لا نكون نعبث بأوقاتنا. هذا يعتبر من العبث بالوقت. طبعا بعض الشباب يقول لك يا خليني ألعب، لم نمنعك من اللعب، ولكن هل يليق أن الإنسان كل وقته يكون لعب وكل وقته نوم أو كل وقته عبادة؟ يعني تخلي بالك، يعني نقول حتى العبادة التي نقصدها يعني أن الإنسان يكون في المسجد يصلي طوال وقته، حتى هذا لا يحبذه الله عز وجل. لذلك أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه دخل المسجد فوجد رجلا في المسجد في وقت الناس يسعون فيه في أرزاقهم، فقال له ماذا تفعل؟ قال أعبد الله. قال له من ينفق عليك؟ قال أخي. قال أخوك خير منك. قال له، فخرج له الدرة وأعطاه على رأسه فقال له قم فإن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة، اخرج اشتغل اسعى، لأنه هذا الوقت وقت السعي، وقت الجد. الله جل وعلا يحب أن تكون في هذا الوقت في عملك، لا يحب أن تكون في المسجد. أنت بحاجة إلى أن تمارس وأن تكون أنت يعني كفيل نفسك وكفيل من تعول، أما أن ينفق عليك الناس، وهكذا في بقية الأمور. فلذلك لابد أن يكون هناك توزيع منطقي للوقت، بحيث أنك أنت تؤدي كل أشياءك التي تريدها، سواء كان من المباحات، من العبادات، من حق الوالدين، من حق الأصحاب، وإلى آخر الجامعة أو العمل، كل شيء له وقت. فإذا وزع التوزيع هذا يكون يعني أدى كما ينبغي ولا يضيع. طبعا الزواج من أسباب الحفاظ على الوقت، لكن لمن؟ خلي بالك هنا سؤال مهم جدا. للشخص الذي يقدر المسؤولية، يعرف أن هذه المرأة هي في مسؤوليته، وأنه هو مسؤول عنها، وأنه لا بد وأن لها حقوقا لا بد أن يؤديها. فبالتالي بعض الذين لا يفهمون هذه الحقوق تزوج وأصبح مجل وقت ما بين العمل وما بين الاستراحات، ثم كثير من هذه الزيجات أصبحت إيش؟ زيجات مفككة، وفي النهاية الطلاق. ولكن الشخص الذي يدرك أهمية مسؤولية الزواج وأنه سيكون عنده غدا أولاد، هذا تجد إيش؟ خلاص يكون مرتب، تجد يدخل بيته في وقت مبكر، ويجلس مع زوجته وأهل بيته في أوقات معينة، ويعطي أصحابه أيضا وقتا وقدرا في نهاية الأسبوع ساعة معينة، ويجلس مع أصحابه لا يمنع. فتجد الشاب المتزوج أكثر انتظاما وترتيبا من غيره من الشباب. جميل، أحسن الله عليك شيخنا الفاضل. مشاهدينا الكرام، ما زلنا وإياكم في صدد استقبال أسئلتكم واستفساراتكم. دعونا نخرج إلى فاصل قصير ثم نعود إليكم، فابقوا معنا. يقول الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
منهن من لجأ إليها النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن جاءه الوحي لأول مرة قائلا: زملوني زملوني. ومنهن من لقبت بذات النطاقين لما أعانت به النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه لما أن كانا مهاجرين. ومنهن من لما النبي صلى الله عليه وسلم صحيفة كسرتها في حضرته وهو يقول: غارت أمكم غارت أمكم. ومنهن من لقبت بذات النطاقين لما أعانت به النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه يوم أن كانا مهاجرين. ومنهن من أزالت سل الجزور عن ظهر النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن ألقاه المشركين عليه وهو ساجد يصلي لربه. ومنهن من كانت ذات شأن عظيم فهي أخت لأم حبيبة زوجة النبي الكريم. ومنهن من أنشدت شعرا أمام النبي صلى الله عليه وسلم فاستحسنها وقال: هي يا فلانة. ومنهن من قال الله فيها: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. كلهن صحابيات جليلات، لنتزود وإياكم من سيرتهم العطرة عبر المسابقة الرمضانية الكبرى صحابيات، والذي يعود إليكم بموسمه الثاني عبر شبكة سلام الإعلامية، والذي يأتيكم في شهر رمضان المبارك من يوم الاثنين وحتى يوم الجمعة. فنسعد بتواصلكم ونشرف بسماع أصواتكم، فكونوا على الموعد. لا تدع الوقت يمر من بين يديك دون أن تحاسب نفسك يوميا: هل صليت في جماعة؟ هل ابتعدت عن اللغو؟ هل تصدقت على فقير أو مسكين؟ هل قرأت وردك اليومي من القرآن؟ إياك أن تكون ممن أدرك رمضان ولم يغفر له. مشاهدينا الكرام، مستمعينا الفاضل في كل مكان، حياكم الله من جديد في برنامجكم فاسألوا أهل الذكر. نجدد الترحيب بشيخنا الشيخ محمد عبد الله، حياك الله. بارك الله فيك. الله يبارك فيك شيخنا. بالحديث عن محاسبة العبد لنفسه وأيضا مراقبته لها و يعني استثماره في بعض الأمور التي قد يحاسب عليها يوم القيامة، هناك أمر مهم جدا يغفل عنه الشباب كثير، ألا وهو صحة المرء. هل يحاسب المرء على صحته؟ بمعنى الشباب في هذه الفترة يعني يستهينون بهذا الأمر، مثل يعني المأكولات الغير صحية، وقد يدخل البعض لا سمح الله في التدخين وشرب السجائر. فهل هذه أمور هي من حرية المرء أم أنه يحاسب عليها العبد؟ طبعا لا شك، لا بد أن نفهم أن أجسادنا هي أمانة استودعنا الله إياها، ولا بد أن نعيد الأمانة إلى صاحبها كما يريدها هو وليس كما نريدها. لا يفهم الإنسان أنه هذا جسدي وأنا حر كما يقول بعض الناس، وهذا من الخطأ الشنيع. إذا كنا نفهم أو إذا كنا نعرف أن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقنا، لا بد أن نفهم أن الله جل وعلا أيضا استودعنا هذا الجسد بأكمله أمانة حتى نستردها في وقت الفراق. فلذلك لا يجوز للإنسان أن يهلك نفسه بأي طريقة كانت، سواء كانت طريقة مباشرة أو طريقة غير مباشرة. لذلك ربنا تبارك وتعالى يقول: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. التهلكة هذه لم يفصل فيها، هي أي تهلكة، أي شيء يؤدي إلى أن يهلك الإنسان نفسه يعتبر من التهلكة، فبالتالي
الله جل وعلا نهانا عن ذلك. ويقول الله تبارك وتعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ولذلك نعرف أن الإنسان إذا انتحر يوم القيامة في جهنم والعياذ بالله. ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام أن الشخص الذي يقتل نفسه بحديدة فهو في جهنم يتوجأ بحديدته. فبالتالي معناه أنه الجسد هذا ليس ملك لك. قال الله جل وعلا: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ستسأل عن هذه الأشياء وهي جزء من جسدنا. فبالتالي قد يقول قائل: طيب أنا ما انتحرت، لم أقتل نفسي، إنما أني أدخن يعني، أو أني أنا يعني آكل مأكولات يعني لها ضرر وإن كان إيش في قابل الأيام. صحيح. نعم، طالما أن هناك ضرر سيلحق بهذا الجسد فأنت مسؤول مسؤولية تامة في الحفاظ على هذا الجسد بالبعد عن هذه الأشياء التي تضره. التدخين، علماء الطب وما شابه ذلك يسمونه القاتل البطيء. يقول لك واحد: نحن ما احنا مستعجلين، يريد أن يموت يعني على مهله. لا يجوز، نعم لا يجوز، وبملء الفم، لأن هذا أضراره سيعود عليك وعلى من حولك، وضرره متعدي، فبالتالي أيضا محرم. طبعا بعض الناس يعني يصعد فوق هذا. طبعا يعني أنا عندنا زملاء في مكافحة المخدرات، يعني أحد الإخوة له خبرة 30 سنة في علاج الإدمان، يقول يعني 90% تقريبا من الذين دخلوا في المخدرات كانت لهم سابقة تدخين. يعني لا يمكن تجدوا يدخل في المخدرات دون أن يمر على إيش؟ على يبدأ يدخن أول سيجارة، ثم إذا اعتادها واستسهلها يبحث عن ما هو أكثر يعني تحفيزا، فيدخل في المخدرات وفي الحشيش والعياذ بالله. كل هذه بمجملها هي من الأشياء التي يعني تهلك هذا الجسد، وربنا تبارك وتعالى يمنع هذا تماما. ومن ذلك أيضا الشباب الذين يقودون سياراتهم، أو حتى غير الشباب للأسف، يعني حتى الشيبان، بعض الشيبان الآن يقود سيارته بشكل جنوني. حينما سألنا بعض الإخوة عن هذا قال: هم الذين صنعوا السيارة هذه وضعوا فيها 240. لماذا جعلوا السرعة 240؟ حتى نستخدمه، حتى تستخدمه وتهلك به وتموت. ولذلك بعض أهل العلم يقول أن الذي يعني يقوم ببعض الحركات التفحيط وما شابه ذلك أو السرعة الجنونية ومات إثر حادث يعتبرونه قاتل لنفسه. فبالتالي هذا الجسد هو أمانة عندنا من الله تبارك وتعالى، لا يجوز لنا أن نفرط في هذه الأمانة بأي شكل من الأشكال، بل ينبغي لنا أن نسلمها لصاحبها كما يحب ويرضى سبحانه وتعالى. بارك الله فيك شيخنا. طيب، بالحديث عن إحضار الصحة وتهلكة النفس، هل يدخل في هذا الأمر العادة السرية كونها تؤثر بشكل كبير على الصحة، وكثير من الشباب وقع فيها، وبشكل عام ما حكم فاعلها وما حكم، هل تجب عليها كفارة أم التوبة هي تجب الكفارة للصائم يعني؟ عفوا، أقصد لصاحب الذنب لمجرد الممارسة. نعم، يعني لمجرد حتى في غير الصوم. نعم. طبعا خلي بالك يا عبد الرحمن، العادة السرية هي السبيل الغير مجدي لإنفاذ الشهوة الكامنة في جسد الإنسان، لأنها تشعره ببعض اللذة حينما يمارسها. ولكن طبيا لو نظرنا لكلام الأطباء في ذلك، ما يعود على هذا الشاب من أضرار في المستقبل، أنا أذكر أحد الأطباء قال سيندم ندما شديدا، لأنها تؤدي إلى مساوئ. نحن لسنا بصدد أن نفصل الآن، ولكن يكفي أن نفهم أن مستقبلا قد يكون فيها أضرار جسيمة على هذا الإنسان. ولما يدخل على امرأته لكي يستمتع المتعة الحلال، قد وضعيته تكون أقل مما ينبغي في بعض الأوقات.
فلذلك ممارسة العادة السرية ليس هو السبيل، ليس هو السبيل الصحيح. نحن ذكرنا السبيل الصحيح قبل قليل، ولذلك أنا قلت لك الشاب يقول لك أنا لم يعني ما كنت أريد أن أذكر هذا الكلام، لكن هذا لأني أنا مع مجموعة من الشباب على مدار 25 سنة، بالتالي أفهم هذه الأفكار. أنا أذكر بعض الشباب كان يقول يا أستاذي أنا مضطر أني أنا أستخدم العادة السرية. قلت لماذا؟ قال لي الفتن. طيب الفتن من اللي جابها؟ أنت لما تقف أمام هذه الشاشة وتشاهد ما لا يرضي الله سبحانه وتعالى، هنا تشتعل عندك الغريزة، فبالتالي من الطبيعي أنك تمارس هذه العادة. طيب سيأتيك آخر سيقول لك أنا زنيت والعياذ بالله. طيب لماذا زنيت؟ قال لي يعني كنت في ثورة من الغريزة الجنسية. طيب ولماذا وصلت إلى هذه الثورة؟ قال لأنه كان يشاهد أو كان يتلقف هنا وهنا. فبالتالي قلنا من الأساس الوقاية خير من العلاج. الإنسان لا يضع البنزين بجوار النار ويقول انفجر. صحيح. شايف؟ لا، نحن نقول أبعد النار عن البنزين ستسلم إن شاء الله تعالى. فبالتالي كوننا نقف أمام الشاشات ونشاهد ما لا يرضي الله، وهذه الوسائل الجديدة الحديثة التي نفتح عليها ونشاهد فيها أشياء، طيب ماذا تريد من هذا الشاب؟ ما النتيجة يعني؟ هل يعقل أنه بعد ما يشاهد هذه ينام قرير العين؟ لا، مستحيل. سيظل في غليان، فإما أن يزني والعياذ بالله أو أن يمارس العادة السرية. فبالتالي نحن نقول حتى لا تقع في شرك العادة السرية أو الزنا والعياذ بالله، ابتعد، قفل الباب. الشاشة هذه لأنه المنفذ للجسد هي العينان، فإذا أغلقت العينين لا يمكن أن تصل إلى هذه النتيجة. وقلنا وإذا يعني ما استطعت أن تكبت أكثر أيضا الجأ إلى هو يعني شرعي، إما أن تتزوج وإما أن تصوم. ولذلك كنا ننصح بعض الشباب يعني حتى لو ما يستطيع الصيام على الأقل يبتعد عن بعض المطعومات التي تثير. طبعا للأسف أنه بعض الشباب يريد أن يعرف هذه المطعومات حتى يستثار. طيب والنتيجة؟ النتيجة ستقع في هذه الإشكالية، ليست محمدة. فبالتالي الصحيح أن الإنسان يبتعد عن هذه. يعني نحن لو قلنا أنه حرام، وقلنا أنه العادة السرية حرام لقوله تبارك وتعالى فمن يبتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. قال بعض أهل العلم يقول العادون منهم من يعمل هذه العادة السرية. فبالتالي نحن نقول الأمر ترى ليس بالصعوبة التي يتخيلها بعض الشباب. كلما كنت مشغلا لهذه النفس في الأشياء النافعة سواء بالرياضة أو بالرياضة الذهنية أو بالعبادة الروحانية الصوم وما شابه ذلك، كلما كانت هذه الأمور عندك ما نقول ضعفت وأهلكت، لا هدأت. لذلك كنا نتكلم عن موضوع الزواج المبكر بشكل يعني قوي جدا لدى الشباب. من استطاع لابد أن يتزوج. ليش؟ لأنه الشاب مجرد أن يبلغ حتى يصل سن 25 26 سنة، هذه الفترة هي فترة ثوران الشهوة. فالشاب محتاج أنه يهذب هذه الثورة في هذه الفترة. أما إذا تعدى هذه الفترة وصل سن 30 وفوق 30 فالموضوع أصلا الأمور هادئة، العاصفة هدأت. فبالتالي ليست القضية هل العادة السرية حرام أو حلال، هي القضية أنه أنت الآن تهلك جسدك فيما لا فائدة منه. ولما تأتي بعد فترة للزواج ستجد أن وضعيتك ليست تلك الوضعية التي تتمناها، ربما ستندم على أنك كنت تمارس هذه العادة والعياذ بالله. أحسن الله إليك شيخنا. ماذا عن فاعل العادة السرية وهو صائم؟ هل تجب عليه كفارة أم لا تشرع له الكفارة ويشترط أن يتوب توبة نصوحة من هذا الفعل؟ أولا شهر رمضان أو الصيام في رمضان له حرمة. صحيح. يعني أنا لا أفرق بين الذي يأكل ويشرب يعني جهارا نهارا وبين الذي يرتكب العادة السرية، لأنها في النهاية تؤدي إلى أنه إيش؟ لأنه أفطر. لابد أن نفهم أن الذي يرتكب العادة السرية وهو صائم في رمضان أفطر، وبذلك
يعني يكون قد انتهك حرمة الشهر. صحيح. وحرمة الشهر انتهاكها بعض العلماء يقولون حتى لو صام الدهر ما يوفيه حق هذا اليوم الذي أفطر فيه بهذه الطريقة أو بهذه الطريقة. فبالتالي الإشكالية هنا الآن، هل ارتكاب العادة السرية هل يلحق بمن عاشر امرأته أو لا؟ لذلك المالكية عندهم الذي ينتهك حرمة الشهر بالأكل والشرب يلحقون كفارته بكفارة من أتى امرأته في نهار رمضان، اللي هي عتق رقبة، فإن لم يستطع صيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع إطعام 60 مسكينا. المالكية هكذا يقولون. فبالتالي هل ارتكاب العادة السرية هل يلحق بهذا؟ الله أعلم، لكن يكفينا أنه انتهك إيش؟ حرمة الشهر، ويجب عليه أن يصوم يوما مكان هذا اليوم، بل يجب عليه أن يستغفر الله ويتوب إليه لأنه انتهك حرمة الشهر وارتكب هذه العادة والعياذ بالله. شيخنا أحسن الله إليك، بارك فيك. هذه يعني بعض الأسئلة التي سألناها التي تهم قضايا الشباب. هناك أيضا قضايا أخرى لعلنا نتطرق إليها بإذن الله في الحلقات القادمة. ختاما، رسالة عامة توجهها للشباب تحديدا في هذا الشهر الكريم، كيف ممكن أن يستغلونه استغلالا جيدا؟ أقول لشباب الشباب الإريتريين على وجه الخصوص، ولشباب المسلمين على وجه العموم: اعلم أيها الشاب أنك مستهدف من أعداء الإسلام، لأن أي أمة أو أي دولة عمادها وركيزتها الأولى هم الشباب. صحيح. فإذا كان الشاب لم يكن على مستوى المسؤولية، اعلم أن هذه الأمة في تضعضع وفي وضع وفي وضع يرثى له. فبالتالي لا بد أن نفقه معشر الشباب أننا مستهدفون، ولا بد لنا أن ننهض بأمورنا الشخصية وبأمورنا المجتمعية وبأمور هذه الأمة. لا يستحقر الشاب نفسه. الشباب الذين نهضوا بأممهم كانوا أمثال هؤلاء الشباب، ولكنهم حينما استشعروا هذه المسؤولية نهضوا بالأمة. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام إذا نظرنا في المعارك كان يعتمد على الشباب، ولذلك قبل موته عليه الصلاة والسلام أمر أسامة بن زيد على جيش فيه أبو بكر وعمر والصحابة الكبار. لماذا؟ لأن هؤلاء الشباب المستقبل لهم. الشيوخ الكبار هؤلاء هم كعامل خبرة كاستشارة، أما الشباب هم الركيزة الأولى. فبالتالي أنا أنصح جميع شباب الأمة الإسلامية أن ينهضوا بأهم هذه الأمة وأن يكونوا على مستوى المسؤولية، فإن المستقبل لهم. نسأل الله لنا ولهم التوفيق والسداد والرشاد. أحسن الله عليك شيخنا الفاضل وبارك فيك وزادك من علمه. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأفاضل في كل مكان، وصلنا وإياكم إلى ختام حلقتنا لهذا الأسبوع، على أمل أن نلقاكم بإذن الله في حلقات أخرى من الأسبوع القادم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.